السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. أنا عمار المازني، طالب في جامعة الملك فهد للبترول والمعادن، وهذا المقطع من سلسلة حلول الأولد إكزام من مبادرة أرشفة. واليوم بإذن الله بنشرح لكم ريفيو كويستشنز من مادة ISE 205 واللي راح تشمل Chapter 2 Chapter 3 و Chapter 6. السؤال الأول: Consider a case where a product is inspected visually by an inspector. Based on the available data, 0.89 of products that are inspected were classified as good. But the final decision, accept or reject, may misclassify the product. It is found that 0.71 of good products are accepted as good, and 0.94 of bad products are rejected as bad. If the product is accepted, what is the probability being a good one? هنا نلاحظ من السؤال انه عندنا two events. الايفنت الاول هو الانسبكشن. الايفنت الثاني هو الفاينل ديسيجن، اللي هو الفاينل ديسيجن. طيب، وفي عندنا البرودكت نفسه، البرودكت. طيب، البرودكت اما يكون الانسبكتور حقه يكون good or bad. طيب، or bad. هنا الجود هنا ترمز الى good و G complement ترمز الى bad. طيب، ف probability الانسبكشن اما يكون good اما يكون bad. الجود اما تكون في التصنيف الاخير في الديسيجن اما تكون accepted or rejected. طيب، هنا عندنا A accepted A complement rejected. طيب، كذلك هنا نفس الشيء، إذا اختيرت as not good، الانسبكشن كان not good، الديسيجن راح يكون إما good وإما not good. طيب، كيف نعرف البيانات اللي نحتاجها من السؤال؟ السؤال ايش قال لك؟ قال لك 0.89 of a product that are inspected were classified as good. يعني هنا عندنا 0. احتمالية انها تكون good 0.89. طيب، شنو احتمالية انها تكون اللي هو تكون accepted، وان الاختيار شنو اختيار ان الديسيجن يكون accepted والانسبكشن also كان good، يعني اصنفها كgood يعني في هذه المنطقة. شنو ذكرها لك هنا؟ يقول لك it's found that 0.71 of good products are accepted as good، يعني 0.71. طيب، هنا يقول لك and 0.94 of bad products are rejected as bad، يعني يقول لك الانسبكشن حقها كان bad، يعني كان هنا not good. طيب، كان bad، وكذلك الديسيجن حقها صنف as bad، يعني هذه هنا يكون 0.94. طيب، طبعا هنا عندنا هذه 0.89، فهذه معناها 0.11 لأنه الصم حقهم 1. هنا كذلك عندنا هذه 0.71، فالثانية هنا راح تكون 0.29 لأنه الصم 1 نفس الشيء. وهنا كذلك نفس الشيء، كم راح يكون 1 minus 0.94 راح يكون 0.06. طيب، الآن نجي للسؤال. السؤال شو يقول؟ السؤال يقول what is the probability of being good one؟ احتمالية انها تكون انه يعني الانسبكشن يكون good علما بأن او given that انه الديسيجن حقها كان accepted. طبعا لو لاحظ انه هذا السؤال البروبابيلتي طالبها بالعكس، فهذا راح يكون البيز ثيورم. طيب، لانه البيز ثيورم عادة يطلب العكس، يعني انه هنا الحدث الاول الانسبكشن بعدين الديسيجن، فهو هنا عطاك الديسيجن وطلب منك الاحتمالية الانسبكشن.
عادة في الأسئلة يطلب منك احتمالية الديسيجن وليس احتمالية الانسبكشن، لأنه الانسبكشن هو الخطوة الأولى، الخطوة الثانية هي الديسيجن. لكن هنا نلاحظ إنه العكس، فهذا معناه إنه السؤال هو بيز ثيورم اللي هو 2.7. طيب، فهنا القانون حقه راح يكون probability of G multiply probability of A given G over probability of A. طيب، probability of G multiply probability of A given G اللي هو هذه. probability of G اللي هي 0.89 multiply probability of A given G اللي هي 0.71 over probability of A. probability of A اللي هي هذه plus هذه. طيب، لأنه اللي هو probability of A ال A شنو ال A؟ ال A هي الأكسبت اللي هو الديسيجن حقها accept، يعني قبلت في الديسيجن. فأما تكون الانسبكشن حقها أما يكون good أما يكون not good، يعني أما يكون good or bad يعني. فناخذ هذه وناخذ هذه ونجمعها، فراح يكون 0.71 multiply 0.89 plus 0.11 multiply 0.06 اللي هي، عشان تكون كلير بس. طيب، فلما نسوي الكالكوليشن هيطلع لنا 0.989. السؤال الثاني يقول لك 5 measurements were made on the inside diameter of forged piston rings used in the automobile engine. The data is in millimeters are 2.4 4.9 5 7.9 9 9.5. Calculate the sample standard deviation. نعرف انه sample standard deviation هو square root of s اللي هي sample variance. فشنو الاس؟ الاس السكوير طبعا، عفوا السامبل فاريانس هو السكوير. فالسكوير شو يساوي summation of x square I minus summation of x all square over n over all over n minus 1. طبعا إذا نبي الاس راح نسوي، راح ناخذ البوزيتيف سكوير روت، راح يكون summation of xi square minus summation of xi all square over n all over n minus 1. فهنا عندنا ال n هو 5، ال n minus 1 هو 4. فهنا عندنا باقي نجيب هذه ونجيب هذه. فعندنا هنا ال summation of xi square يعني 2.4 square plus 4.9 square plus 5 square plus 7.9 square plus 9.5 square راح يساوي اللي هو هذه طبعا summation of x I square equal 2.7.43. طيب، وعندنا هذه راح تكون summation of xi، هذه فقط جمع يعني جمع السامبل 2.4 plus 4.9 plus 5 plus 7.9 plus 9.5 راح يكون 29.7. ففقط just substitution يعني راح يكون عندنا هنا 200.7 minus اللي هو 29.7 square over 5 all over 4. فلما تحسبها بالكالكوليتر راح يطلع
2.784. السؤال الثالث: assume that 5% of the population carry O- blood type and 37% have O+. What is the probability that at least 1 out of 10 people randomly selected people carry O+ type blood؟ طيب، فهنا عندنا distribution، لكن كيف نعرف distribution؟ أول شيء خلينا نكتب السؤال. شنو مطلوب من السؤال؟ يقول لك what is the probability at least 1، يعني probability at least 1 يعني 1 or more. طيب، هذه نقدر نكتبها نعكسها 1 minus عشان أسهل probability x less than and not equal 1، يعني نشيل ال1 منها، يعني ال1 not included، يعني راح يكون عندنا 1 minus probability x equal 0. طيب، الآن فصلنا في البروبابيلتي، لكن نحتاج نعرف الديستريبيوشن. ايش الديستريبيوشن؟ هذه باينوميال. طيب، ليش باينوميال؟ لأنه الباينوميال في عنده أساسيات ثابتة. أول شيء إنه يكون البي البروبابيلتي تكون كونستنت. طيب، هنا نشوف عندنا كونستنت يعني اندبندنت، نوت يعني ما في بي معتمدة على بي أخرى، فكونستنت. هذا واحدة. ثاني شغلة راح يكون عندنا فيكسد ترايلز. طبعا كجنرال كونسبت، لكن في كل من سؤال لسؤال يختلف المعنى الحرفي لها. هنا فيكسد ترايلز يعني العملية اللي راح تتكرر، لأنه زي ما نعرف الباينوميال هو راح يكون برنولي. راح يكون عندك إما مثلا حدث أو حدث آخر، ما في أكثر من هالخيارات، يعني إما يس وإما نو مثلا. طيب، فعندنا فيكسد ترايلز يعني العملية راح نكررها هنا 1 times، بعدين راح يكون عندك 2 times and يعني راح and so on. راح تكون العملية متكررة fixed trials. زي هنا عندنا الفيكس شنو 10، يعني 10 times we will do the process، يعني 10 مرات احنا راح نشيك على البيبل اذا هم O plus or O minus. طيب، ثالث شيء هو الفاريبل السكسس. طبعا السكسس هي جنرال كونسبت، لكن هنا مقصود بها في هذا السؤال اللي هي الاو اللي هو O minus or O plus. طيب، اللي هو احنا ما ندري. طيب، من العشرة هذول ندري كم راح يطلع عندنا O minus O plus؟ ما ندري، فهذا راح يكون variable. فلو لاحظ انه هذه الشروط الثلاثة منطبقة على الشروط الثلاثة البينوميال منطبقة في هذا السؤال، فهذا السؤال هو بينوميال. طيب، ال of x of the binomial هي ال combination of x n b 1 minus b to power، طبعا هنا b to power x، هنا n minus x. طيب، هنا عندنا الاكس المطلوبة هي 0. طبعا أول شيء راح يكون عندنا في السؤال هنا 1 minus combination of 0. ال n كام قلنا؟ ال n هو اللي هو trials، ال n راح يكون 10. البي المطلوبة طبعا لازم نركز على البي اللي هي مطلوبة، اللي هي الاو بلس الاو ماينس عفوا. الاو ماينس كام؟ قال لنا 5% يعني 0.05. طيب، الان قلنا 10 combination 0 of 10. البي اللي هي قلنا 0.05 to power x. الاكس كام قلنا؟ 0. هنا موجود 0، لأنه احنا ال1 اللي هو 1 minus اللي هي كل ال probabilities sum of them 1 minus the x when x equals 0، يعني when ال O minus 0، يعني كله راح يكون O plus or others. فاحنا نشيل منها الزيرو عشان نضمن انه اللي يكون عندنا البروبابيلتي اللي تطلع هي الاكس greater ال 1 و greater than، لانه هنا لو نلاحظ probability x at least 1. ايش معناها ممكن تكون واحدة او 2 او 3 او 4، ما ندري. فاحنا عشان نضمن نحذف
when x equal 0 عشان نضمن انه الاحتمالية اللي تطلع عندنا هي اللي تشمل at least 1، لانه at least 1 ما نقدر نحصرها، يعني ممكن 1 ممكن 2 ممكن 3. فهنا نرجع نكمل في القانون. 1 minus b هي 0.95 to power كام n minus x، يعني 10 minus x اللي هي 0 راح يكون 10. طيب فهنا راح يكون عندنا 1 minus هذا راح تكون 1 وهذا راح تكون كذلك 1، راح يبقى عندنا 0.95 to power 10، راح يكون عندنا 0.41. السؤال الرابع. The daily production has 200 units and 73 are defective. 3 units are drawn without replacement. What is the probability the second one is not defective? طيب هنا عندك يقول لك يعني عندك الإنتاج عندك 200 units يعني 200 items، يعني خلينا نقول 200 قطعة. and 73 are defective يعني 73 من ال 200 defective. 3 units are drawn without replacement يعني خذنا 3 قطع 3 مرات مع عدم الإرجاع، يعني ما رجعنا قطعة، ناخذ القطعة ونخليها برا ما نرجعها. شنو احتمالية إنه الثانية تكون not defective؟ يعني طبعا إحنا راح نركز على الرمية الأولى والرمية الثانية، أو السحبة الأولى والسحبة الثانية. السحبة الثالثة ما راح نركز عليها، هي 3 سحبات صحيح، لكن إحنا نبي الثاني بس. شنو احتمالية إنها تكون not defective؟ يعني probability the second one not defective. طبعا هنا دي ترمز لي defective، والدي complement ترمز لي not defective. اوكي طبعا لما نحط 1 او نحط 2 نقصد الرمية الاولى او الرمية، يعني السحبة الاولى او السحبة الثانية. طيب فهنا شنو احتمالية انه الثانية تكون not defective؟ يعني خل تكون ابسط شوي. عندنا الاولى يعني احتمالية السحبة الاولى اما defective واما not defective. طيب السحبة الثانية في حال طلعت معنا الاولى defective راح تكون الثانية اما defective، طبعا 2 هنا اما defective واما not defective. نفس الشيء في لو كانت طلعت لنا الاولى not defective الثانية نفس الشيء تحتمل تكون defective ويحتمل تكون not defective. فاللي احنا نبي نوصل له هي احتمال انه هذه احتمالية انه الثانية تكون not defective. نلاحظ ان احتمالية الثانية not defective الاولى تكون either defective و either not defective. فمن هذا العملية تبين لنا انه احتمالية انه الثانية تكون not defective هي probability D2 complement with D1 او and D1، يعني يكون من هذا الفرع او من هذا الفرع. طيب plus probability اللي هو هذه هتكون probability D2 complement with D1 complement. طيب هذه عندنا product rule راح يكون عندنا equal probability D1 multiply probability يعني defective 1 أو نسميها D1 اختصارا multiply probability D2 complement give condition D1 plus probability D1 complement multiply probability D1 complement given that D2 complement given that D1 complement. طيب هنا probability first one defective كم عندنا defective 73 over من 200. طيب احتمالية إنه الثانية تكون defective إذا كانت الأولى defective. طيب كم احتمالية راح تكون الثانية تكون الثانية تكون not defective؟ يعني احنا إذا قلنا defective 73 not defective راح يكونون 127 لأنه 200 ناقص 73 راح يطلع 127 over not over 200 لا لأنه احنا خذنا قطعة. طيب فراح يقل المجموع الكلي فراح يكون over 199 بلس probability هذه إنه الأولى تكون not defect. إذا قلنا في البداية عندنا 73 defective not defective راح يكونون 127 نفس ما قلنا over 200 لأنه راح يكون أول سحب لنا فالعدد كامل يعني مش ناقص.
multiply probability إنه الثانية تكون not defective إذا الأولى not defective. فعندنا طبعا 199 لأنه نقصت واحدة. طيب الأولى شنو احتمالية إنه إذا الأولى كانت not defective 127. الثانية شنو احتمالية إنها تكون not defective؟ راح تقل واحدة لأن النوت defective نقصت منها واحدة، اللي كانوا 127 نقصت منها واحدة، كم راح يكون 126. طيب وبكذا يمكن خلصنا الكالكوليشن فقط، يعني سوي الكالكوليشن بالكالكوليتر يطلع معاك 0.635. طيب اللي هو هذه probability second one not defective. هذا final answer. السؤال الخامس preventing fatigue crack propagation in aircraft structures is an important element of aircraft safety. An engineering study to investigate fatigue crack in أعطاك n equal 5 cyclically loaded wing boxes reported the following crack lengths in millimeter. هنا أعطاك أطوال اللي هو قال لك ال n equal 5 يعني عددهم 5 يعني 1 2 3 4 5. شابي قال لك يبي calculate the sample mean. calculate the sample mean. شنو قانون sample mean؟ sample mean هو ال x bar. ال x bar equal summation of xi over n. طيب السميشن حق ال xi يعني الجمع كم راح يعطيك؟ 52.97 over اللي هو ال n هنا أعطاك إياها 5 راح يطلع معاك 10.594. final answer. السؤال السادس a sample of 100 mechanical items are classified according to width and height. According to width 47 are acceptable and the remaining are not acceptable. يعني اللي not acceptable هنا 53. طيب according to the height and width 8 are acceptable, and according to the height 16 are acceptable. Let A denote the event that a sample has an acceptable height. هذه A. طيب and let B denote the event that a sample has acceptable width. B acceptable width. If a part is selected random determine the following probability. طيب احنا عشان نفهم الداتا اللي عندنا هنا نحتاج نسوي تيبل. طيب هنا عندنا العدد الكلي 100. طيب هنا راح نقسمها إلى height وهنا الويدث، لأنه مفصولين عندنا الهايت عن الويدث، في تشعب ما بينهم. طيب فهنا الهايت عندنا acceptable، خلينا نسميها acceptable h و not acceptable h، وهنا عندنا acceptable width و not acceptable في الويدث. طيب هنا عندنا 47 of the width acceptable، يعني هنا كلها هنا الويدث الacceptable عددهم 47. طيب and the remaining are اللي هو 53 not acceptable، يعني الويدث not acceptable 53. طيب عرفناها. طيب الآن نجي لل8 هنا، شو تمثل 8 according to height and width، يعني ندور منطقة تشابه ما بين الويدث والهايت. وينها؟ هذه الهايت وهذه الويدث. طيب هو قال لك acceptable height and width acceptable، يعني الacceptable هنا. طيب كم قال لك؟ قال لك 8. طيب ايش قال لك بعد؟ قال لك and according to height just height 16 are acceptable، يعني الهايت هذا الacceptable كم؟ acceptable للهايت 16. طيب إذا هذه كانت 16 هذه كم راح تكون؟ راح تكون 16 minus 8. طيب نجي الآن نقدر نطلع يعني الفراغات الناقصة نقدر نطلعها، لأن هنا راح يكون
47 minus 8. وهنا كذلك راح يكون 53 minus اللي كان هنا راح يكون 8. هنا 53 minus 8. طيب وهنا كم راح يكون؟ راح يكون السم اوف ذم. هنا راح يكون السم. طيب فهنا عندنا هذا راح تكون 39 وهذا راح تكون 45. sum of them راح يكون 84. طيب الآن كملنا الجدول. الآن نشوف الاحتمالي شنو يبي. الاحتمالي قال لك probability A C. ال AC هنا يقصد فيها ال AC is complement. طيب complement of A given that B. طيب الآن راح نحاول نستبدل ال A complement وال B بالمفردات اللي احنا كتبناها عشان نقدر نطلع، لأن احنا ما نعرف إلا هذه المفردات، يعني هي اللي واضحة بالنسبة لنا مع الأرقام. طيب فنحاول نفسر ال A ونحولها بالمفردات اللي احنا كتبناها. ال A complement أول شيء شنو ال A؟ ال A هي ال acceptable height، يعني ال A complement not acceptable height. طيب وين الهايت؟ هذا هو الهايت. not acceptable هنا كم؟ 84. ف probability طبعا راح نحتاج رقم، لكن أول شيء راح نكتبها بالصيغة اللي هي هنا probability A complement H. طيب union البي شنو البي هي acceptable width. وين acceptable؟ وين الورث؟ أول شيء هذا الورث. acceptable وينها؟ هذه acceptable هذه. شنو المفردة حقتها؟ A W. طيب الآن خلاص قدرنا نكتبها بطريقة احنا نفهمها. طيب الآن عندنا هذه شنو؟ هذه addition rule. شنو قانون addition rule؟ خلينا نخليها تحت عشان عندنا مساحة أكبر. طيب شنو قانون addition rule؟ probability the first one اللي هي not acceptable H plus the probability الثاني اللي هي acceptable width minus the combination between them اللي هي probability A complement H or and A W. طيب كم هذه الحين؟ كم قلناها 84 out of كم؟ طبعا out of 100 plus AW اللي هي acceptable width. وين الويدث؟ هذا هو acceptable كم؟ 47 over 100. طيب minus the combination between them، يعني التشابه ما بينهم وين فيه يصير؟ عندنا هنا A complement H هذا هو. طيب وعندنا ال AW هذا هو. وين يتلاقون هنا في 93 في 39 عفوا. فراح يكون عندنا 39 over كم؟ over 100. طيب هنا نحلها راح يطلع عندنا 0.92. هذا هو فعلا أنسر. السؤال السابع of x equal 8 over 7 multiply 1 over 2 to power x. الإكس هنا أعطانا 1 2 and 3 discrete طبعا. قال لك هنا is the probability of the function for the random variable x. طيب يعني يقول لك إنه الإكس هي random variable. طيب يطلب عندك compute probability x less than and equal 1 or x greater than 2.5. طيب أول شيء خلينا نطلع جميع الاحتمالات الممكنة.
عندنا ال x either 1 or 2 or 3. طيب في حال كانت طبعا هنا ال of x راح يكون إذا كانت 1 ايش راح يصير عندنا؟ ال of 1 راح يصير 8 over 7 multiply 1 half راح يصير 4 over 7. طيب في حال ال of شو اسمه ال of ال x كانت 2 ال of x كم راح تكون؟ 8 over 7 multiply 1 over 4 راح يكون عندنا 2 over 7. 2 over 7. طيب في حال ال x كانت 3 نعوض ال x هنا ب 3. طيب راح يكون 8 over 7 8 over 7 multiply 1 over 2 to power 3 راح تكون 8 over 7 multiply 1 over 8 راح تكون 1 over 7 1 over 7. طيب هنا نشوف المطلوب السؤال probability ال x less than equal 1 plus لأن عندنا or probability ال x greater than 2.5. طيب هنا لو نلاحظ ال x equal 1 and less than 1 لو نلاحظ هنا عندنا ال x ما فيها probability less than 1 يعني ما عندنا x equal 0 فمعناها انه ال probability ال x just equal 1. طيب الثانية ال x يقول لك greater than 2.5. طيب اكثر من 2.5 يعني اقل شيء راح يكون 3 واحنا ما عندنا الا 3 ما عندنا اكثر من 3 فراح يكون just probability x equal 3. فعندنا ال x equal 1 كم راح تساوي 4 over 7 plus ال x equal 3 كم راح يكون 1 over 7 هذه 4 over 7 وهذه 1 over 7 كم راح يكون 5 over 7 واللي هو تساوي 0.714. هذا هو الفاينل انسر. السؤال الثامن of x equal 8 over 7 multiply 1 half to power x x 1 2 and 3 is the probability function for the random variable x. نفس السؤال السابق بالضبط لكن المطلوب هنا عندنا غير عندنا a و b compute the ex اللي هو expected value compute the variance of x square not x. طيب فهنا نحتاج التابل اللي هو اللي سويناه في سؤال 7. طيب اول شيء نطلب نجيب a ايش يقول ال expected value قانون expected value هو ال x summation عفوا summation of x multiply of x. طيب summation عندنا 3 اللي هو ال x اول شيء summation of السميشن يعني هو sum of the all the probabilities. فهنا عندنا ال x1 multiply 4 over 7 plus 2 multiply 2 over 7 plus 3 multiply 1 over 7 هيطلع عندنا 4 over 7 plus 2 over 7 plus هنا عفوا 4 plus 3 over 7 هيطلع عندنا 8 plus 3 11 over 7 11 over 7 راح تطلع 1.571 اوكي 1.571 هذا هو اللي هو A. طيب B compute the variance of x square طبعا الفاريانس قانونها summation of ال x اللي هي داخل القوس سكوير يعني ال x سكوير كذلك إضافة لها سكوير فهنا راح يكون عندنا to power 4 not to power 2 لأنه الأساس اللي داخل x سكوير multiply of x
minus the mean of x نفسها الاكس هذه x square not x1 not x to power 1 يعني مش هذه اوكي all square يعني بس تنويه بسيط ال expected value of x not equal to expected value of x square. طيب هنا راح يكون عندنا ال x to power 4 of x minus ال e of x square all square. طيب أول شي خلينا نحسب اللي هو ال x to power 4 of x. راح يكون عندنا ال x to power 4 اللي هي 1 to power 4 multiply 4 over 7 plus اللي هو 2 to power 4 اللي هو 2 to power 4 multiply 2 over 7 plus 3 to power 4 multiply 1 over 7 minus اللي هو المين نفس ما قلنا المين of x square all square. اوكي هنا راح يطلع عندنا 4 over 7 plus 2 to power 4 كم راح يكون؟ راح يكون 16 multiply 2 راح يكون 32 over 7 plus 3 to power 4 راح يكون 81 over 7. فهنا راح يكون عندنا 117 over 7 minus اللي هو المين. طيب المين كيف نجيبه؟ المين ببساطة المين of x square راح يصير عندنا summation of x square okay of x ال x square راح يكون عندنا 1 square multiply 4 over 7 plus 2 square اللي راح تكون 4 multiply 2 over 7 plus ال x square اللي 3 راح يكون 9 أو multiply 1 over 7. طيب فكم راح يطلع عندنا 4 over 7 plus 8 over 7 plus 9 over 7 راح يطلع عندنا 21 over 7 راح يطلع 3. يعني هذا هو المين of x square. هنا عندنا المين of x square all square فراح يكون 3 all square. فلما نسوي لها calculation راح يطلع 7.714. هذا هو ال variance of x square. هذا final answer B. السؤال التاسع a shipment contains 176 TVs and 26 of the TVs are damaged during transportation due to an accident. Suppose that the buyer examined 19 TVs selected at random without replacement. What are the mean of the number of damaged TVs in the sample? Okay. فهنا من كلمة without replacement طيب وفي عندنا damaged فمعناها انه هذه hypergeometric. okay hypergeometric والمطلوب هو المين of the hypergeometric هو NB. طيب ال N والB شو تساوي K over N capital. okay طبعا ال N capital هي البوبوليشن وال N small هي السامبل. طيب هنا السامبل كم؟
السامبل اللي قال عنها قال 19 يعني هذه الان، والعدد الكلي هو اللي هو 176 اللي هو الان. الكي هي الديفكتيف طيب اللي 26 طيب. طبعا مو شرط هنا الكي اللي راح نستعملها هنا هي حقة الديفكتيف. لو سألنا السؤال قال لنا the mean of the number the mean of the number of not damage، راح نستعمل اللي هي راح نستعمل اللي هو 167 ناقص 26 العكس طيب. لكن هنا نفترض انه الكي هي الديفكتيف لانه سألنا عن دامج، يعني هذه الكي الرقم اللي هي الباص راح يتغير على حسب اذا طلب عندك the mean of the number of damaged or not damaged يختلف طيب. لكن هنا الثابت عندنا ال n وعندنا ال n capital وال n small طيب. فهنا عندنا اللي هو المين راح يساوي نفس ما قلنا ال n كام 19 multiply ال k اللي هي كم قلنا 26 over ال n capital اللي هي 176 راح يطلع عندنا 2.80068 اللي راح تكون 7. هذا هو الفاينل انسر. السؤال العاشر the number of bottles on a highway follows the Poisson distribution with average of 1 bottles per mile. اوكي يعني المين عندنا equal 1 bottles by mile طيب. what is the probability that no more than 2 bottles will occur in a given section of 2 miles. طيب يقول لك no more than 2 يعني مش أكثر من 2 وأقل، يعني probability x less than and equal to طيب no more 2 يعني 2 أقل، 2 ما فيها مشكلة والأعلى من 2 فيها مشكلة، ف 2 ونازل طيب يساوي. طبعا هنا وش خلنا نكتب الماس او الماس اللي هو function of the boson اللي هي lambda t to power x e to power minus lambda t over x factorial طيب. طبعا هنا اللامدا حددناها طيب التي شنو التي هذه 2 miles التي هي 2 miles فاللامدا multiply 2 كم راح يساوي؟ راح يساوي 2 bottles اوكي طيب. هذه هي الماس function. ف probability x less than 2 يعني راح تكون عندنا probability x equal 0 plus probability x equal 1 plus probability x equal 2. probability x equal 0 ايش راح تساوي؟ راح تساوي اللي هي 2 to power 0 multiply e to power minus 2 over 0 factorial 0 factorial يعني راح يكون 1 وهذه 2 to power 0 راح تكون 1 plus probability x equal 2 راح يكون عندنا 2 to power 1 multiply e to power minus 2 over 1 factorial يعني راح يكون 1 طيب بلس اللي هو 2 to power 2 e to power minus 2 over 2 factorial طيب هنا راح يكون عندنا e to power minus 2 to power minus 2 plus 2 e to power minus 2 بلس هنا عندنا 2 factorial راح تساوي 2 multiply 1 يعني راح تساوي 2 طيب. وهنا عندنا 2 to power 2 ف 2 مع واحدة من 2 راح يكون عندنا 2 to power e 2 multiply e to power minus 2 فهيطلع عندنا 5 multiply e to power minus 2 راح يطلع معانا 0.676 اوكي. هذا هو الجواب الفاينل انسر. وفي الختام أتمنى أن أكون وفقت في شرح الأسئلة السابقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.